السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد المشروب صحي فيه جميع المكونات اللي عندها فوائد للصحة بالنسبة للحامض، وحتى كذلك بالنسبة المكون الثاني اللي غنضيفوه للحامض راه هو مكون كيعالج جميع الامراض وكيوقيك، يعني يقيك ما يخليكش تصاب بنزلات ديال البرد. وهذا المكون اللي فيه فوائد كثيره، هو مضاد حيوي للذات، كذلك كيعالج النزلات ديال البرد. وهو مخلط مع هاد العصير ديال الحامض، يعني كيعطي مفعول اكثر. كناخذوا الحامض، يعني الحامض ويكون ميه، يعني يكون فيه الماء، ما يكونش داك الحامض اللي ناشف، ونعصروه في عصاره عاديه، او لا الا عندك عصاره كهربائيه تعصريه فيها. تقدري تحيد، المهم ملي تعصر تحيدي منه هذوك العصيفات ديال الحامض، وحتى واحد العصيفات كيكونوا رقيقين حتى هما تحيديهم. اولا الا بغيتي تهناي كاع غادي يتصفى ملي تعصر الحامض، يتصفى. اذا عصر الحامض راه كيصلح حتى الا كان فيك الحلاقم، الا كتعاني من الحلاقم كانوا منفوخين وضارينك، كديريه كتغرغريه، ما كتشربيش، كتغرغريه. اولا كديريه مع تضيفي ليه داك الخنزه، كيحيد السخانه من الذات. الانسان اللي كان طالعه السخانه راه كيحيدوا ليها. يعني الحامض راه مفيد للذات، مفيد مزيان. الحامض راه عنده فوائد كثيره بزاف. كيدار مشروب مع الزنجبيل، كيدار مشروب، يعني كي عنده بزاف الفوائد بالنسبه للذات، وكيعالج بزاف الامراض وكيوقيك من بزاف الامراض. حتى الانسان حتى كان ضاربه عير الشمس كديري اولا سخانه الراس، كديري الحامض، كديري طريفات وكديري في راسك، راه كيمص، يعني كيمص سخانه من الذات. يعني الحامض راه عنده بزاف المزايا وكيتستعمل بزاف، وبالاخص عند الناس الكبار كيستعملوا. يعني كيف كتشوفوا كتكون دايره الحامض، كتكون دايره الراسه، يعني راه علاش كتكون دايره الراسه باش كيمص ليها داك الصهد اولا داك الشمش اللي كتكون شاده ليها في الراس، كتمصوا ليها، كيتمص. يعني راه صالح. كنشدوا العصير وكنصفيوه من الا كان باش الانسان اللي كان ما كيبغيش يلقى فيه دوك الحشالف ديال العصير ديال الحامض، كيبغي يبقى غير الماء ديالو، كيصفيه، كديري صفايه وكتصفيه مزيان. كيحيد حتى واحد عصيفات كيكونوا صغيورين، كيكونوا حتى هما كيحيدهم. المهم راه هاد العصير راه زوين وصحي وكيليق للنزله ديال البرد، ومع هاد الانسان اللي مصاب بالترويحه راه مزيان يتشرب. دابا انا صفيت هذاك الحامض اللي عصرت، صفيته، وغادي نضيف ليه مكون اخر اللي هو مضاد حيوي. راه تقدري ديري غير هو وتشربي معاه الماء، راه يعني كيفيد للذات لانه مضاد حيوي، بلا ما الانسان يحتاج ياخذ دوك المضادات الحيويه اللي كتشرى من الصيدليات. يعني هذا مضاد حيوي. الثومه كيف معروف عليها راه مضاد حيوي للذات، حتى هي كتعالج بزاف الامراض. كتشديها وكتنقيها مزيان وكتحك في الحكاكه، اولا حتى العير ما بغيتيش تحكيها، ما قدرتيش عليها، تقدري ديري ليها تخطف واحد المكينه ديالها وتاخدي غير الماء وتضيفيه للعصير ديال الحامض. قديتي تاخديها تحكيها في ديك الحكاكه الرقيقه وكتضيفيها لهداك العصير ديال الحامض. دابا غادي
غادي نحكوها في الحكاكه، ندير ديك الحكاكه رقيقه باش تعطي المفعول ديالها، وكيخرج منها حتى ديك المويه ديالها حتى كتخرج من الثومه. هذا هو المكون اللي كنزيدوه للحامض. كيف شفتوا دابا كنحكوها اولا تسحقيها في ديك المكينه اللي كتسحق الثومه، كتعصرها كتخرج الماء ديالها، وكذلك كتعطي حتى داك العجين ديال الثومه. كيف قلت هذا المشروب راه كيصلح لهاد النزلات ديال البرد، وحتى كذلك هاد الزكام اللي كاين دابا، يعني راه منتشر بزاف، كيسخن حتى الذات، كيسخنها. وكيف كيحميك حتى من بعض الامراض اللي كتصاب مع هاد الايام ديال النزلات البرد اللي كتكون فيها هاد النزله ديال البرد، راه كيصلح ليها. المهم دابا غادي نضيفو الثومه، العصير ديال الحامض. قدرتي تشربيه بحال هكا. الا عندك العسل الحر ضيفيه ليه، ما عندكش بغيتي تحليه ضيفي ليه اي عسل، وتقدري تاخدي حتى داك العسل اللي بالمنسمات ديال الاعشاب حتى هو تضيفيه ليه. ضيفي حتى الزنجبيل حتى هو ضيفيه لهاد المشروب ويتشرب. بغيتي تشربيه هكا طبيعي شربيه، بغيتي تحليه غديفي كما قلت العسل اولا السكر بتحليه باش ما تحيد ديك المروره ديال الحامض، حيت كاين اللي ما كيتقبلهاش. المهم هذا مشروب سحري كيشافيك من نزلات ديال البرد. هانتوما هما راه صحي وكنصح بيه يتخاد في هاد الايام، لان الانسان راه عندي نيت كاينين في الدار تصابوا بالبرد وكيكحبوا، عطيتو ليهم وتشافاو باذن الله. الانسان يكون السبب والكمال على الله. الدويات راه سحقاتنا بزاف، والانسان الله يحسن العون، الدويات شويه تكون السعر ديالها شويه غالي، ما كاين انسان ما عندوش هاد الوصفات. والانسان راه كان كيتشافى، يعني في الايام الاولى راه الانسان كان كيتشافى بالاعشاب الطبيعيه، وهذا الشيء المواد الطبيعيه اللي كان كيديرها وكان كيتشافى بها. هذا عندي واحد العسل لماعر هاد بحال هكا لهاد الوصفات اللي كتبغى ديال الدواء الوقت الحاجه عند الحاجه. نحلي باش يحيد ليا شويه المروره ديال الحامض، المروره ديال الحامض يحيدها صافي كيتشرب. ان شاء الله الا جربتوا هاد الوصفه اللي عطيت دابا، راه هي وصفات متنوعه كله باش كيديرها. كاين اللي كيديرها بالزنجبيل، كاين اللي كيدير الزنجبيل يديرو ويطيبو ودير معاه واحد الطريف ديال الحامض ويطيبو ويصفيه ويشربو. كذلك حتى الزنجبيل حتى هو لا طيبتيه وحليتيه وتشربتيه تا هو يشافي من النزلات ديال البرد وكيسخن، وبالاخص والخصوص الناس اللي في المناطق الجبليه اللي فيها الثلج وفيها البرد بزاف يقدروا ياخذوا بحال هذا المشروب ديال الحامض والزنجبيل، كذلك المشروب ديال الحامض والثومه كيف شفنا دابا. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه، جربوها، راه باذن الله اللي في هذه النزله ديال البرد راه كتشافي. وديك اللي عنده الكحبه ناشفه راه كتعمرها عليه باش ما يبقاش، لان كتعرفوا ديك الكحبه الناشفه شويه كتألم في الراس، لان ملي كتبغي تكحبي كتجبدي داكشي من راسك، يعني كتكحبي بحال كتكحبي من راسك. ولكن مع هذه الوصفه ان شاء الله راه غتشافيك باذن الله. والسلام عليكم.